تعالوا بقى نستعرض لكم تشكيل الأهلي المتوقع في كأس العالم للأندية مع كم الصفقات الجديدة اللي الأهلي خلصها وأعلن عنها واللي لسه جاري الإعلان عنها الفترة القادمة. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة في حراسة المرمى الشناوي، وبعد كده شوبير. نيجي هنا للباك اليمين، طبعا محمد هاني وعمر كمال. كان نفسنا في حد زي الشيبي لو المفاوضات بتحصل او هتحصل، وانا بقول الاهلي بدل ملمح على لعيب اللي هو هيجي، يبقى انا بقول لك انتظر الشيبي في الاهلي. مش شرط قبل كاس العالم للانديه، ممكن بعد كاس العالم للانديه، وبكره هنشوف، خصوصا هو وابراهيم عادل. طبعا المدافعين عندنا الموجودين حاليا، في كلام ان رامي ربيعه ما اتفقش لغايه دلوقتي مع الاهلي، وفي كلام اللي هو ماسك في طلباته والاهلي مش عايز يجدد الا بطلبات معينه، فبرضك هنشوف ايه اللي ممكن يحصل. رامي ربيعه، داري، ياسر، العش. وفي كلام اللي هم يرجعوا يتفاوضوا مع زين الدين بالعيد. تخيل بقى خلصوه قبل كاس العالم للانديه وهو بيلعب جنبه داري، هتبقى عندك ثنائيه مدافعين اقوى ما يمكن. وكان نفسنا طبعا الجوهرة عبد المنعم يبقى موجود برضك، بس طبعا اتصاب، ونتمنى له الشفاء العاجل. بجد صخره من صخور دفاع النادي الاهلي. فاحنا هنحط ايه بالعيد احتياطي، لعل وعسى الدنيا تخلص مع اليومين الجايين دول. اما بقى الباك الشمال، فانا هحط باك الشمال الطاير علي معلول اول واحد في الموجودين، بعد كده عطية الله، بعد كده الدبيس. بصرف النظر الناس دي مين اللي هيبقى سليم فيها، بس انا بقول علي معلول لو بيلعب برجل واحده عنده الخبرات وعنده كل حاجه كافيه اللي هو يأدي بصوره ولا اجمل في كاس العالم للانديه. بس الله يسامحه كولر هو اللي كان هيقضي عليه كليا. تيجي نخط النص بين رمضان وجنبه واحد زي مروان عطيه، وطبعا امام عاشور، وفي واحد طبعا زي قفشه كبديل او اساسي.